Alors, pour la suite تاع l'histologie du rein. Donc شفنا من قبل بلي عندنا un un parenchyme rénal اللي يتكون ليه من la médullaire و le cortex. دوكا راح نشوفو la suite. Donc في le parenchyme rénal عندنا واحد لو سيستم اسمه سيستم تubulaire ياك. هذا السيستم تubulaire هذا فيه لو نيفرون وفيه لي فوا urinaires excrétrices. اوكي هذا لو سيستم تubulaire سي هو لا لونيتي فونكسيونيل تاع لو ران. معناتها جور هو وين تصرى لا فونكسيون برينسيبال تاع لو ران سي كوا هي التصفية ياك. معناتها هنا وين تصرى التصفية في هاد لو سيستم تubulaire قلنا يتكون من لو نيفرون ويتكون لي من urinaire excrétrice. دونك نشوفهم اون ديتاي. وتاني عندنا الانترستيسيوم. هذا الانترستيسيوم واش يدير شغل كيفاش نقول بون عنده ان رول دو سوتيان تاع لو سيستم تubulaire شغل يحكموا مع بعضها يساعدوا. و en même temps d'ailleurs il est constitué d'un tissu conjonctif معناتها باين عنده ان رول دو سوتيان. و تان il est constitué des fibres nerveuses و تان des vaisseaux sanguins. هذا بزاف important les vaisseaux sanguins parce que genre هما مسؤولين على لا فاسكولاريزاسيون تاع لو ران. معناتها و ايماجين ديجا لو ران الخدمه تاعو شنو هو؟ يصفي الدم. معناتها جوغ الدم هذا الدم شكون يديروهولو؟ لي فيسو سانغان تاعنا تاع الانترستيسيوم اللي من يديهم لو سيستم تubulaire. معناتها فو ايماجيني شحال هي امبورطون شحال عنده ان رول امبورطون. داكوغ دوكا نروحو نشوفو لو نيفرون. دونك لو نيفرون يتكون لي من الكورباسول دو مالفيجي. هذا ماشي يبان هنا بزاف مي اشتغل هذاك الضوء على الغوش هذاك هو الكورباسول دو مالفيجي. داكوغ هاد الكورباسول دو مالفيجي دوك نشوفوه اون ديتاي. مي لو رول برينسيبال تاعو سي لا فيلتراسيون دو سون. واش معناتها لا فيلتراسيون دو سون؟ معناتها الدم تاعنا واش فيه؟ حبنا فيه لي كونستيتيون تاوعو، فيه لي غلوبول روج لي غلوبول بلون بلازما. اوكي وفيه تانيك الجلوكوز، فيه لي بروتين، فيه ياك. معناتها هاد الكورباسول واش راح يدير؟ راح يحكم هذاك لو سون، راح يديرلو فيلتراسيون. معناتها العفايس الملاح يخليهم جو دير العفايس الملاح لو كور تاعنا كيما لي غلوبول روج يعاود يرجعهم للدم، يعاود يديرهم غابسورسيون للدم. واش معناتها غابسورسيون؟ معناتها هذيك الحاجه تولي للدم ياك كيما لي غلوبول روج كيما لي سيلول زعما يسحقوهم اكسيتيرا. والعفايس توكسيك لو كور تاعنا يدير لهم صالون فيلتراسيون. معناتها يروحوا يكملوا المسار تاعهم في لو نيفرون. شوفوا هاو الكورباسول و il est entouré de vaisseaux. هذوك لي فيسو دوك نقراهم تاع شكون هذوك لي فيسو اللي entouré بيهم. قلنا يجيبوا له الدم زعما هاو الكورباسول عنده دي فيسو entouré هكذا باردون. اوكي دي فيسو entouré يجيبوا له الدم. هذاك الدم اللي يجيبوه له ولا فيه دي كونستيتيون ملاح ودي كونستيتيون ماشي ملاح. اللي ملاح هنا يتصفى يعاودوا له الدم، اللي ماشي ملاح يقعدوا في الكورباسول باش يكملوا التراجي تاعهم في لو نيفرون. كملوا التراجي تاعهم في لو نيفرون باسكو قلنا لو نيفرون شوفوا هذا لو فار كاع هذا لو فار كاع سو لو نيفرون عنده تراجي طويل ويخلص لي اون فوا اكسكريتريس اكسترا رينال. معناتها خارج لو غا باش يطرحوا اللي هو لورين لورين. اوكي j'espère que c'est clair pour l'instant. donc هذا الكورباسول bon voilà. وعندنا un système tubulaire cortical et médulaire qui est associé à la microcirculation rénale. واش معناتها لا ميكروسيركولاسيون رينال اللي تنحنشوفها اون ديتاي بعدا؟ هي سيركولاسيون اللي تصرى اللي تجي مور الكورباسول باسكو الكورباسول هذا عنده سيركولاسيون داخل سبيسيال
وهاديك مورا ما ياخدو كورباسون راح كاينة خوينات واحدة أخرى اللي راح نشوفوها. المهم بور لانستون هذا هو لي امبورطون. دونك نبداو بالهيستولوجي تاع الكورباسون. دونك نقراو سي دي فيزيكول سفيريك. هذا الكورباسون سي دي فيزيكول سفيريك مدورين. المهم هذا ما يهمش. retrouvé dans le labyrinthe. دونك الحاجة الأولى الانفورماسيون الأولى il est retrouvé dans le labyrinthe. le labyrinthe واش قلنا عليه وين جاي في الكورتكس. معناتها الكورباسون جاي نلقاوه في الكورتكس. اوكي شوفوا عندنا عندنا هاوليك هنا لو كورتكس. الكورباسون تلقاوه هنا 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 في الكورتكس ياك فوالا هكذا. بعد لا سويت تاع النفرون تجي هنا يروح لنا الميدولا. مي الكورباسون نلقاوه في اللابيرينث معناتها في الكورتكس. هذه حاجة الأولى. قلنا في اللابيرينث إلي كولون دو بيرتون. اوكي وقال لك لا بارتي توت سوبرفيسيال دو كورتكس كورتيسيل اون ديبوفي. معناتها نلقاوها غير في لي كولون دو بيرتون وفي اللابيرينث. معناتها لا بارتي سوبرفيسيال هذه تاع الكورتكس ما فيهاش. اوكي دونك راح نشوفو لا ستركتور اون ام او. دونك الكورباسون عنده دو بول فاسكولار اي بول urinaire. انا نديرو ستوب. الو هاي الكلمات تبين لنا. اوكي عنده دو بول. هاد لو بول فاسكولار ياك يدخلوا دي فيسو. لي فيسو ياك يجيبوا الدم. اللي راح يصفي هنا حدلو فيلتراسيون. فوالا هذا لو بول فاسكولار اللي راح يدخلوا لهنا لي فيسو تاوعو باش يصار تصفيه. وعنده ان بول يورينير اللي راح هو لا سويت تاع لو نفرون. معناتها لا سويت تاع واش عندهم لا سويت تاع لي فوا اكسكريتريس ياك هادو لي فوا اورينا اكسكريتريس لا سويت ياك. j'espère que c'est clair. bon نقراو. قلنا لو بول فاسكولار سي بوين d'arrivée et de départ des vaisseaux glomérulaires. كاين عفسه لي فيسو تاع الداخل الكورت اسمه كورباسل كاع اسمهم لي فيسو غلوميرولار. ما تخلعكمش هاد الكلمه. اوكي ارتيرول افيرونت اي افيرونت. دوك نشوف واش معناتها افيرونت و افيرونت وعلاش نسموهم هكذا. اوكي لو بول urinaire اللي هو سي lieu d'émergence du premier tube contourné du nephron. قبل دونك قبل ما نروح ندخل في الداتا تاع الكورباسل دو بريفيرونس نشوفوا لو نفرون هذا واش فيه. نعاود لو نفرون قلنا هو لونيتي ستركتورال تاع لو غام. الوغ واش متكون من الحاجه الاولى من هذا الدوالة الغوز اللي هي الكورباسل. اوكي اللي تصار فيها فيتراسيون دو سون. بعديك الحاجه اللي مورا واش يجينا هاد لو توب كونتورني بروكسيمال. الى كونتورني من شكله باين بلي مدور. بروكسيمال معناتها هو الاول. اوكي وبعديك مورا واش يجي اونس دو ان لي. هذا اونس دو ان لي. اوكي وبعد ديك مور من الاونس دو ان لي واش يجينا لو توب كونتورني. هذا لو توب كونتورني ديستال. معناتها عندنا توب كونتورني بروكسيمال هذا وعندنا ديستال هذا بيناتهم لونس دو ان لي. اوكي موراها واش يجينا واحد لو توب يجينا واحد لو توب عندو كونيكتيف. معناتها يربط لي بون بين هذا الكونتورني ديستال هذا وبين لا فوا اكسكريتريس انترارينال. هذا لو كانال اكسترا انترارينال اللي دا اكسكريسيون تاع اليورين. اوكي هذه حاجه. هذا هو اسمه
لا ستركتور تاع النفرون. دونك معناتها هنا كي قالوا لي بلي لو بول urinaire c'est le lieu d'émergence du premier tube contourné du néphron. معناتها هذا هنا يجينا لو بروميير تيوب كونتورني تاع النفرون من لو بول urinaire. اوكي باين سي لوجيك urinaire باين تيوب تاع النفرون لي il est proximal. اوكي دوكا عنده دو constituants. اوكي دو constituants. عندنا لا كابسول دو بومان. هاد لا كابسول اللي على برا سي لا كابسول دو بومان. elle comporte deux feuillets. شوفوا هاد لا كابسول عندها دو feuillets. عندها un feuillet qui est externe. هذا feuillet externe باين على برا. وعندها un feuillet interne. هاد الفeuillet interne وين نلقاوه؟ احنا واش قلنا من قبل بلي هاد الكورباسول فيه دي فيسو سونغان نسموهم غلوميرولار. هاد الفeuillet interne نلقاوه فوق واسمو استغفر فوق اللي اسمهم غلوميرولار فوق لي فيسو غلوميرولار هكذا. اوكي دونك نكملو نقراو واش قالنا. comporte deux feuillets interne et externe séparés par la chambre capsulaire. entre هاد les deux feuillets externes و interne كاينه une chambre هادية urinaire معناتها اللي حيكون فيها l'urine. اوكي وهادي قالك عندنا لو غلوميرول فاسكولار اللي قلت لكم عليه من قبيله اللي هو لو فيسو سونغان. غلوميرول فاسكولار هو لو فيسو سونغان هذا او فوليكول فيريتابل سيستم بورت ارتيريال. بون هذا اسم تاع معقد. اوكي هذه هي دوكا structure en ME. donc تاع لو feuillet interne de la capsule de Bowman. اوكي قلنا لو feuillet interne de la capsule معناتها كيما رسمت لكم هذا وين هذا قلنا عندنا دي عندنا هذوك شادوهم لي زارتير غلوميرولار وعندنا هذا لو feuillet interne. دونك قلنا il est encore appelé épithélium glomérulaire. علاش باينه علاش épithélium glomérulaire باسكو قلنا راهو يجي كيفاش نقولوا sur le tour تاع le vaisseau glomérulaire. Très bien. Il est formé des cellules épithéliales endothéliformes qu'on appelle les podocytes. معناتها هنا عنده des cellules يسموهم podocytes اللي هما بزاف مهمين. اوكي qui émettent des prolongements cytoplasmiques du taille variable اللي هما les pédicelles et qui délimitent des fentes épithéliales de filtration. ستوب هنا شوفوا. دونك قلنا بلي هادوك لي بودوسيت راح يدونا دي برولونجمون سيتوبلازميك دو تاي فاريابل اللي هما لي بيديسيل. شوفوا هذيك لا فوتو تبين لنا كلش. عندنا هذا هو هذا اون روج لو غلوميرولار لو اسمو لو فيسو غلوميرولار. اوكي هذا بالروج. وهذيك عندنا لي بودوسيت هذا صفارة هما لي بودوسيت هما لي بودوسيت. هاد لي بودوسيت واش راهم يديروا لنا دي برولونجمون هامليك هادو دي برولونجمون هادو ياك يسموهم لي بيديسيل. هاد لي بيديسيل هما دي برولونجمون تاع لي بودوسيت ياك. اوكي هاد لي بيديسيل راح يديروا دي فونت دو فلتراسيون. فوالا دي فونت دو فلتراسيون. درنا دي فونت دو فلتراسيون. شمعناتها فونت دو فلتراسيون؟ معناتها معناتها يديروا فلتراسيون تو سامبلومون يديروا فلتراسيون تاع الدم كيما فهمتكم معناتها يخلوا غير الاخرين يسحقوهم لي انفان لي بارتيكول الملاح يردوهم للصون يولوا هذا يولوا
لهاد لو فيسو سانغان. اوكي فوالا. دونك هذه هي لو فوي انترن تاع لا كابسول دو بومين. واش فيها؟ معناتها فيها العفسه ليسونسيال سي لي بودوسيت اللي راح يدونا دي بيديسال اللي راح تشكلنا لي فونت épithélial de filtration. Donc ensuite عندنا le feuillet externe ou épithélium capsulaire. C'est une forme de cellules polygonales reposant sur un membrane basale, ما fait rien de spécial. أنا نهضروا على هذا اللي على برا. قلنا externe قلنا il est fait de cellules polygonales reposant sur un membrane basale. بعد قلنا la paroi des capillaires glomérulaires. هنا تنديرو ستوب باسكو سي امبورطون. هادو لي كابيلار غلوميرولار لا باروا تاعها دوكا كاين لي راهم متخلطط لهم وانا كانت متخلطط لي. شوفوا دوكا كاين لي ما يفرقوش بين في انتر دو لا كابسول دو بومين و لي باروا دي كابيلار غلوميرولار. شوفوا نعاود بور لا دانيير فوا. بون نعاود. قلنا عندنا لي اسمهم لي كابيلار غلوميرولار. هاوليك كابيلار غلوميرولار فيه نورمال كيما قرينا ديجا فيه دي فوي فيه نورمال. وتاني عندنا واحد لو فوي واحد اخر اللي جاي من لا كابسول دو جاي من لا كابسول دو بومن. هذا اللي ها مغطيه اللي ياك هذا اللي فيه لي بودوسيت وكاع جوغ ان فوي واحد اخر مغطيه. داكوغ ما تخلطوش بين لي باروا دي كابيلار غلوميرولار. معناتها هذا لاختار غلوميرولار عنده باروا تاعو وفيها سبيسال وكاع. وتاني عندنا الفوي انتر تاع الكبسول دو بومين اللي فيها لي بودوسيت ياك. دونك فوالا هاو كيما هو يبين في لو ديسان. دونك قلنا هاد لو باروا دي كابيلار غلوميرولار الي كونستيتيو دان ابيثيليوم فينيتري. واش معناتها هاد enfin اندوثيليوم فينيتري معناتها فيه التقابي. شوفوا جاي كيما الصفايه. شوفوا داير راهو يبان هنا. شوفوا هاد التقابي كيفاش جايين. شوفوا في التقابي. Donc il est endothélium fenêtré avec des pores parfois diaphragmés. معناتها diaphragmé. الديافراغم هو شغل واحد الغطاء جون نديروه pour la filtration. هذه هي enfin ماشي غطاء جون شغل دو سيلول كي يتلاقاو مع بعضهم يدونا ان diaphragme d'après واش فهمت. اوكي et d'une membrane basale péricapillaire comportant 3 zones. Une zone claire interne en contact de l'endothélium capillaire. Ok. Une zone moyenne et une zone claire externe en contact avec les podocytes et pédicelles. شوفوا قلنا une zone qui est externe تاع هذا externe la zone تاعو externe واش معاملة عليه en contact مع les podocytes هادو c'est clair. ou une zone interne تاعو elle est en contact avec l'endothélium capillaire. وعندنا une zone moyenne dense. donc voilà هذه هي normalement c'est bon. دوكا عندنا le mésangium. هذا سيكون الميزانجيوم. دونك هذا وين وقتاش نلقاوه كي يكون عندنا بون زعما باغ اكزومبل هذا نو نديرو اون روج. عندنا هنا ان فيسو بون راح اسمه دقيقة برك glomérulaire. voilà un vaisseau glomérulaire. هاوليك un vaisseau glomérulaire. وهنا un vaisseau glomérulaire ياك. وعندنا فيه لي بودوسيت فيه لي بودوسيت. اوكي لي بودوسيت. دونك وكاين دي بلاص اللي ما يكونش فيهم لي بودوسيت. معناتها هنا واش سبحان واش درنا في بلاص لي بودوسيت هادو درنا الميزانجيوم شغل يجي في الوسط هكذا يجي في الوسط هكذا ابري. دوك نبقاو نفهمو اكثر.
Donc, on a les capillaires glomérulaires sont soutenus par un tissu connectif appelé mésangium. ياك معناتها هذا c'est un tissu connectif معناتها il fait connecter entre les capillaires glomérulaires هذا capillaire glomérulaire هذا glomérulaire هو يجي في الوسط هكذا il fait connecter بيناتهم fait des cellules mésangiales et d'une substance fondamentale amorphe. Ok, il est fait de cellules mésangiales معناتها هذا الميزانجيوم اللي يجي في الوسط قلنا il est fait des cellules mésangiales. Le rôle تاعو قلنا c'est de nombreuses recherches sont en cours mais لقينا له 4 rôles. Un rôle de soutien كما قلت لكم du péloton vasculaire ولا تاع le vaisseau ربنا ننسى اسمه تاع le vaisseau glomérulaire voilà باسكو قلت لكم يجي في الوسط شغل ان رول دو سوتيان كي ما يكونوش كاين هذوك لي بودوسيت هو راح يكون في بلاصتهم ما يكونش فوق هذاك لو فيسو لوي ماشي كيما لي بودوسيت يكونوا فوقهم نو هو يكون اونتر بيناتهم بور لي فير كونيكتي اوكي قلنا رول دو سوتيان دو بيلوتون فاسكولار هو هذاك لو فيسو اوكي assuré par les cellules mésangiales et la matrice mésangiale ok. Contrôle du flux sanguin par mécanisme myosine et angiotensine. Bon, d'après je فهمت من هذا contrôle du flux sanguin parce que عنده un rôle كيما تاع هذوك لي سيلول لي سيلول enfin ماشي كيما لي سيلول اللي نلقاوهم في لو سون كيما نلقاوهم في لي فيسو سانغان يكونترولو لو فلو سانغان اللي شفناهم في لونيتي الاولى mais bon c'est pas trop important. fonction phagocytaire معناتها هادوك لي فيسو غلوميرولار كي كاين لي يولو ابيمي وكاع هذا يروح للميزونجيوم يروح يديرهم فاغوسيتاسيون فاغوسيزم المهم يدير ان رول فاغوسيتار معناتها شغل ياكل هادوك لي ريزيدو هذوك اللي ماشي ملاح اللي ما سحقوهمش شغل الفضلات فوالا ان رول تروفيك هذه باش فهمتها دونك le barrière hémato-urinaire bon barrière hémato-urinaire donc le barrière hémato-urinaire واش معناتها هذا c'est l'ensemble des structures comprises entre le sang des capillaires glomérulaires et le liquide contenu dans l'espace de la chambre urinaire. واش معناتها هاد الهضره دونك قلنا بلي هاد لو بارير هيماتو urinaire وشنو الفايده تاعو قلنا هو اللي يدير لو فلتراسيون لا فلتراسيون تاع لو سون دونك ملي نتكون من 3 كومبلكس دونك ديجا كيفاش راح تصرى هاد الحاله قلنا احنا عندنا هنا الكورتكس عندنا لو فيسو ياك عندنا لو فيسو هذا عندنا فوالا لو فيسو glomérulaire donc le vaisseau glomérulaire واش قلنا فيه كاع قلنا فيه دي بودوسيت ياك دونك قلنا فيه الداخل ان اندوثيليوم كابيلار كي فينيتري هايلك شفناها هنا قلنا بلي انا لا بارو دي كابيلار غلوميرولار elle est فينيتري معناتها فيها تقابي كيما هنا قلنا كيما الصفايه فيها تقابي اوكي هاد الاندوثيليوم كابيلار فينيتري يعتبر لو بارير الاول تاع فوالا البارير الاول اللي ما يخليش يجوز لي كونستيتيون اسونسييل اللي يسحقهم باغ اكزومبل لي بروتيين ainsi de suite جو هادوك تقابي
الصغار معناتها جو كيما الصفايا ما يجوزوش يجوزوا يخلوا لي كونستيتيون الملاح اللي يسحقوهم في الصفايا هذيك اللي هو لونديتوريوم كابيلار، و اللي ما يسحقوهمش يخلوهم يجوزوا يروحوا لو كورتكس هنا، يروحوا يروحوا لا شومبر يورينير اللي شفناها قلنا هي جايه بين اونتر هذا لو فيسو غلوميرولار و لا كابسول باش مور من لا شومبر يروحوا فوالا هنا يكملوا طريقهم في النفرون باش قبالة يروحوا يخرجوا من الغام ويروحوا لافيسي باش يصنعوا اكسكريسيون. داكوغ نعاود قلنا لو باغيغ ايماتو اورينير وشنو هو وعلاش كاين. دونك قلنا هاد لو باغيغ اللي يسمح لنا لا فلتراسيون تاع لو سون، هاد لو سون اللي يكون هنا في في لو فيسو ولا لي فيسو غلوميرولار هنا يسمح لنا الفلتراسيون تاع لو سون معناتها لي كونستيتيون الملاح، لي كونستيتيون الملاح نسحقوهم باسكو لو سون يكون فيه دي كونستيتيون ملاح و دي كونستيتيون ماشي ملاح باغ اكزومبل لي بوازون لي دروغ وكاع يكونوا فيه باغ اكزومبل. دونك هو واش راح يدير لي كونستيتيون ملاح ما يخليهمش يجوزوا اللحم، ما يخليهمش يجوزوا بهاد لو باغيير، ما يخليهمش يجوزوا، يعاود يحكمهم هنا يخليهم عنده باش يعاودوا يولوا لو سون. و لي كونستيتيون ماشي ملاح يخرجوا يخليهم يجوزوا يخرجوا يروحوا واسمو لي كانو هذوك اكسكريتور. اون داكور قلنا لو باغيير الاول اللي عندنا سي لوندوتيليوم كابيلار ماس فينوتري، هو لوندوتيليوم تاع هذا لو فيسو غلوميرولار. بون نمحي شويه باسكو ولات خلطه. دونك قلنا هو لوندوتيليوم تاع هذا لو فيسو لوي ميم قلنا فيه فيه un endothélium qui est fenêtré. D'accord. نروحو للحل الدوزيام سي لا لام بازال دي كابيلار غلوميرولار. دونك عندنا هادو تاع لي كابيلار غلوميرولار عندنا لام بازال، هاد لا لام بازال راح تتحد لي مع لا لام بازال تاع لي بودوسيت لي كنا لي هنايا. قلنا تنشكل لي ان باغيير ان باغيير ياك جو يخلي يجوز لي غير لي كونستيتيون لي ما يسحقوهمش. اوكي هذا هو الاخر الدوزيام. بعد le barrière troisième c'est la couche épithéliale du feuillet interne de la capsule de Bowman. Couche épithéliale du feuillet interne de la capsule constituée de cellules très particulières de podocytes. Donc on a les podocytes قلنا هاد les podocytes تشكل لي une barrière particulière. Voilà une barrière particulière. دونك شفنا هنا قلنا بلي هادوك لي بودوسيت راح يديرونا دي برولونجمون اللي هما لي بيديسيل ياك هاملك لي بيديسيل اللي راح يشكلوا لي دي فونت لي فونت هادو جور دي فونت هادو اللي يعتبر ان باغيير جور تان كيما الصفايه يصفولي واش يجوز واش ما يجوز. دونك فوالا هذا هو لو باغيير ايماتو ايرونير. واش معنى نعاود بور لا ديرنيير فوا دقيقه شكون من هاد لي 3 باغيير شكون هو لو بلوز امبورطون ولا يدير لو رول جون لو بلو برينسيبال هي لا لام بازال دي كابيلار غلوميرولار اللي راح تتحد لي مع لا لام بازال تاع لي لا لام بازال تاع لي بودوسيت. فوالا هذه هي انا كتبناها قلنا لا زون موين دو لا ممبران بازال بيري capillaire qui constitue la véritable barrière de filtration. On a la membrane basale péricapillaire qui constitue la véritable barrière de filtration. Donc, allez, voilà. Donc, allez, on va maintenant le corpuscle. Allez, donc voilà. Merci beaucoup.